يا دينا في ايه؟ لا مفيش. ايه اللي حصل؟ لا ولا حاجة. انت احكي لي اخبارك ايه؟ انا تمام. طلبتي حاجة؟ خليكي مكاني. كنت هتعملي ايه؟ كنت هصدقك عشان بحبك. اي حاجه تقولها كنت هصدقها. بس انت ما قلتيش حاجه. وانت ما سالتش اصلا. لا ده انت حكمت عليا واخدت قرارك وبعدت. كنت عايزاني اعمل ايه؟ انا تهت. الموضوع ده صعب على اي راجل، وانا راجل وشرقي كمان. انت عاوزني من ايه دلوقتي؟ انت كراجل شرقي لو شايف اللي احنا عملناه ده كان غلط، فاحنا الاتنين غلطانين. انا ما غلطتش لوحدي، ولا انا غلطت علشان بحبك، كنت واثقه فيك مصدقاك. انت غلطت ليه؟ شفت حتى دلوقتي مش قادر تنطقها، مش قادر تقول انك بتحبني. يا انجي انا كنت عايز افهمك. لا خلاص، ما تجيش على نفسك يا مدحت. وانا على فكره بقى مش ندمانه على اي حاجه حصلت بينا، وبعدين انا عادي، ناس بتسيب بعض كل يوم. انا مش عايز اسيبك، انا عايز تحسي بيا وتقدري مشاعري. اي حد يتحط في مكاني. انا موقفي ايه؟ لما تشك فيا وفي شرفي انا المفروض احس ايه؟ كان لازم تقولي لي وما تخبيش عني حاجه. انا خبيت عنك ايه؟ هو انا يعني كنت عارفه الكلام اللي هتقوله الدكتوره؟ انا كل اللي اعرفه انه في عمليات بتتعمل عشان ترجع اي واحده مش فيرجن تاني، بس عارف انا لو فعلا مش شريفه وكنت عاوزه اخدعك ما كنتش اصلا خليتك تقرب لي قبل الجواز. كنت رحت وعملت العمليه، وبعد الدخله كنت هتبقى مرتاح ومبسوط وفرحان برجولتك. بس انا ما بضحكش عليك، في الحقيقه انا بضحك على نفسي. ضحكت على نفسي لما صدقت انك انت فعلا ممكن تحبني. اقعدي يا انجي، اقعدي. انا مش عايز اسيبك. انا عارف انا عايز ايه. اوعدك اني هعمل اي حاجه عشان تكوني سعيده معايا. انا اسف انجي. انا بحبك.